السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير ولاباس عليكم. جيتكم من اليوم بالحساء تاع البروكولي، حاجة جديدة نوعوا بها. رمضان راه جاينا، راني عارفه كاين اللي ما يستغناوش على الحريره، بصح شوية نوعوا على رواحنا شوية، راه الشتاء مليح بزاف هذا الحساء في الشتاء. واش نحتاجو خضر؟ عندنا ثوم، بصله، حبه بطاطا، وهذوك لكم تشوفوا فيهم هذوك الجدره العرق تاع البروكولي. شغل نقيتو لخاطش فيه واحد العروق نقيتو. وعندي هنايا هذا شوية تاع الدجاج، هذا مكان وديري واحد الحساء magnifique يعجبهم كاع. انا حتى ولادي وياكلوه، الدراري صغار وياكلوه. نروح نجيب حبه بصل اللي كانت عندي نقطعها، ماشي شرط نرابيها، غير نقطعها لخاطش كلشي غادي نميكسيوه. نزيد لها شوية زيت زيتون، نزيدو الدجاج تاعنا. هذه الوصفة ليه في 3 دقائق، راني درت لكم فيديو تاع 3 دقائق فيه وصفه ليه ومفيدة وغنيه، ما تامنوش شحال غنية بالفوائد تاعها، الفيتامينات تاعها. بروكولي غنية عن التعريف، surtout صحاب l'estomac اللي عندهم l'estomac جرثومة المعدة، بزاف مليح لهم هاد الوصفات، خاصة البروكولي. عندنا هنايا ثوم قطعته برك ما ربيت والو، ورحت ديت قليتهم. هنايا كي قليتهم زدت عليهم هذيك الحبة تاع البطاطا، بغيتو تزيدوا البطاطا زيدوا، انتي حسب ما بغيتيها تكون خاثره لك، فهمتي؟ البطاطا هي اللي تخثرها. كاين اللي يخثروها بالدجاج، بصح الدجاج يا اختي غيدير 50,000 للكيلو، مالا غير مكان لاه نخثروها بالدجاج. نديرو les épices تاعنا، عندي درت شوية سكينجبير ولا زنجبيل، ودرت شوية فلفل كحل، ودرت الكمون، ودرت الكركم، ودرت الملح. راني عارفه في رمضان مكاش اللي يستغنى على الحريره، بصح انا صراحة نبغي نوع كل خطره شندير، خطره حريره، خطره شوربة، خطره شوربة vermicelle، خطره كل خطره واش ندير soupe. صراحة ما عنديش صراحة، ما ينتقدوش بزاف les soupes، ما ينتقدوهمش بزاف في الدار. نقبض البروكولي، درت هنا مكعب دجاج، مرق دجاج، ونقبض هذاك البروكولي تاعي غير نقطعو هكا des morceaux ونمرق ونديرو فوق النار حتى يغلي. هنايا زدت اعشاب عطريه، زدت الرند، وزدت شوية زعتره. هادو هما اعشاب عطريه اللي نديروهم، ونخلوه حتى يغلي ويوجد. المهم هنايا او غلا عندنا طاب البروكولي تاعنا، طاب الدجاج، طابت الخضرة. نقلعوا هذاك الاعشاب العطريه، الرند والزعتر، ونوجدو نميكسيو الوصفة تاعنا ولا la soupe تاعنا. ها هي وين واجدة، ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله نزينوها ب la crème fraîche ولا واش ما كان عندكم، شي معدنوس اللي كاينه. ان شاء الله تعجبكم، تنال رضاكم، وما تنساونيش بالادعيه والتعاليق الزينة، واللي موش مشترك يشترك في القناة، ونقول لكم سلام.